وهذه كانت كلمة السر اللي اتفقوا عليها أنه غير يقولها خاص الخطة تنفذ. شيماء تفاجأت أن حسين كيشد يديها من اللور، وأيمن جبد الفردي وبقى كيضربها على وجهها وراسها أكثر من مرة. شيماء كانت كتقاوم بالجهد، لكن عرفوا يشلوا حركتها تماما واستمروا في الضرب حتى ماتت. واول حاجه داروها جردوها من اي حاجه تمكن الامن من الاستدلال عليها، ومن كثره ما كانوا خايفين انها ممكن تكون باقا حيه حطوا توب على وجهها باش يقطعوا النفس تماما، ولواو جسمها ويديها وعنقها بسناسل من الحديد باش يشلوا الحركه تماما. ومن بعد هزوها برا الاستراحه حتى وصلوا لبلاصه الحفره اللي الغرق ديالها 3 متر. كانوا حفروها قبل الجريمه بيومين وحطوها وسط الحفره. من بعد حلوا قرعه الماء القاطع ورماوها على جسمها بشكل عشوائي باش يمحيو اي ملامح ليها ويولي صعيب التعرف عليها. ومن بعد ردموا الحفره ورجعوا للاستراحه، نقاو مزيان وتخلصوا من اي حاجه ممكن تكون دليل عليها.